هنا يقول لك سي جي قرر يشوف قاع الهامور اللي هو مال سبونج بوب. خلينا نشوف هو صدق لو كذب لو ما اعرف بعد، خلينا نشوف. اجى سي جي ركب هذا السفينة مالته وراح بالبحر، شوف راح بالبحر والسفينة طاير بسرعة. فايش سوى سي جي؟ خلينا نشوف والله شنو راح يصير. طبعا انا اول مرة اشوف الفيديو وياكم. فهسه نزل من السفينة، حلو، ونزل بالماي، غطس بالماي. شنو هاي؟ لقى كتاب عليه علامة سهم. شنو هذا الكتاب؟ لزمه، قراه، حوله الى مكان اخر، حلو، حوله الى قاع الهامور بشكل كامل اللي هو مدينة سبونج بوب تحت البحر. شوف هاي الناس هنا تتمشى والاسماك تتمشى وكذا. شوف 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 شوف، هذا شو اسمه؟ شفيق، شفيق، شفيق. هذا بسيط ايضا، هذا بسيط. هاي سمكات هنا تتمشى ايضا. هذا البيت مال بسيط، وهذا شو اسمه هذا؟ مستر سلطع ايضا، مستر سلطع. okay، طبعا هاي الفيلم كرتون الشهيرة كل الناس تتابعها كانت. هنا هذا بيت سبونج بوب، دخل بيته ولقى ايضا، شوف ناس سبونج بوب، هذا البيت مالته والغرف وكذا. هذا سبونج بوب لقيناه هنا داخل هذا الفيديو. فاجى سي جي سلم عليه، وسلم عليه سي جي على سبونج بوب. فاقيم هذا الفيديو 9 من 10. انت ايش قد تقيمه؟